السلام عليكم les gens, j'espère que vous allez bien. نهاركم زين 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 ان شاء الله. Alors حبيت يعني toujours comme d'habitude راني خارج ب la voiture, حبيت نهضر على un sujet comme d'habitude. Alors هذه نصيحه لكل انسان اللي يحب يدير un programme toujours في la nutrition, toujours في la perte de poids et la prise de masse. كيف كيف كل انسان حب يشيان ولا حب يسمن لازم يفهم حاجه قبل ما يبدا le régime alimentaire, قبل ما يحوس le protocole alimentaire, قبل ما يحوس على قاعه تاع الرياضه باش يدير الرياضه, قبل ما يحوس يعني يبدا le programme, c'est-à-dire يدير des actions باش يبدا, لازم يدير un travail psychologique. Le travail psychologique واش يقول؟ يقول باللي كي راح تبدا دير un programme, هذا le programme راح ديرو باش تبدل حياتك. Donc le changement de la vie, il doit se faire à vie. Faire attention, c'est à vie, mes amis. كل الحياه, parce que علاش؟ الواقع تبدل. كاع les aliments اللي ناكلوهم minimum اللي ما فيهش هضره تاع 150 حريره عادي, يعني اكل اللي يكون مليح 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 في 150 حريره. Les aliments super transformés تبدلوا, les habitudes alimentaires ديالنا تبدلوا, ولينا ناكلوا حتى اربع خطرات خمسه خطرات trop chargé, qui veut dire ماشي ناكلو خمسه خطرات fractionné avec un nombre de calories هابط. Non, ماشي كيما بكري كانت اللمجه تاع العشيه morceau تاع شوكولا وزوج حبات coffret. Non, دوكا ولات اللمجه كريب، كريم، قهوه حليب بالكرواسون فيه ال beurre فيه النوتيلا لداخل، crêpe بالنوتيلا. Donc du coup هنا, c'est-à-dire l'alimentation sur le plan qualitatif تبدلت. Et donc كي تبدلت sur le plan qualitatif مستحيل باش انت تقدر يعني تقدر توافق بين عدد الحريرات تدخل الجسم ديالك ويخرج ديالك. Donc avant tout لازم دير في راسك حاجه معادله. المعادله واش تقول؟ Tu dois faire attention à vie, à vie, à vie. Après ما تقولش كاين l'effet yoyo ولا ما كاش l'effet yoyo, parce qu'au fait le jour وين le comportement يعني ديالك, السلوك الغذائي والسلوك الحياه ديالك يتبدل, راح الجسم ديالك راح يتحمل المسؤوليه تاع السلوكات هذه. لو كان اليوم دير نمط حياتي وسلوك غذائي ونمط حياتي, c'est-à-dire sport, ما تتقلقش, ترقد مليح, تبع كاع les ingrédients راهم اكزيستيو هنا, راح يعني الجسم ديالك راح يعبر, راح يعني راح يرجع لك يعني la réaction ديالك راح يرجع لك على حسب الهدف ديالك. Le jour اللي تبدل السلوك ديالك, الجسم ديالك راح يرجع وراح يبدل السلوك ديالو اتجاه يعني الواقع اللي راهو صاري. Donc une chose قبل ما تبداو mes amis, ما تخممش باللي تقول راح نبدا un régime ندير فيه شهرين 3 شهور. Non, راح تبدا صح le régime فيه des phases, فيه des phases, qui veut dire des phases وين tu dois fournir plus d'efforts, يعني تضرب باش تشياني tout ça ولا باش تسماني tout ça. Il y a des phases de stabilisation. Les phases de stabilisation لو كان نقدروا نقولوا لهم des phases de stabilisation, لازم هنا تاني عندك سلوك حياتي. ماشي في la stabilisation, c'est-à-dire تاكل واش تحب ولا دير واش تحب ولا ما تاكلش واش تحب. Non, même هادوك les phases, c'est à entretenir, c'est à gérer, c'est à conserver et plus avoir سلوك ونمط حياتي يتماشى مع الهدف ديالك. Donc la stabilisation كيما الناس تقول, malgré que la stabilisation c'est كيف كيف, c'est un effort à fournir. هذاك عنده يعني بروتوكول ديالو. ما نقدرش نحبس ونولي ناكل n'importe quoi ونعاود نحافظ على الكتله الجسميه تاعي كيما كانت, quelle que soit la masse graisseuse, musculaire. Bon, le pourcentage osseux يبقى كيما راهو. Donc c'est pour ça, mes amis, il faut faire attention par rapport à ça. قبل ما تبدا un programme لازم تحطها في راسك باللي لازم تبدل نمط الحياه والنظره ديالك للحياه تتبدل. ما تقدرش تولي كل يوم دير la fête autour d'un repas. يعني كاع les repas ولاو ديالنا c'est des fêtes sur le plan calorique. Le repas اللي ما ناكلوش فيه كاع يتك ناكلو فيه une pizza قد هكذا, رانا في واحد 900 1000 1100 calories, une pizza de 400 grammes, parce que les pizzas pratiquement واحد 400 غرام, 1100 calories, mes amis. 1100 calories, c'est bon. Avec le petit déj تاع الصباح راك كملت le besoin calorique par jour. Donc les jeunes, c'est simple. Il faut avoir une concentration, une décision psychologique à vie, pour la vie. Gardez la pêche. نهاركم زين. سلام.